بسم الله الرحمن الرحيم. باب الرجم في المصلى. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن الزهري عن ابي سلمة عن جابر ان رجلا من اسلم جاء النبي صلى الله عليه وسلم فاعترف بالزنا فاعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم حتى شهد على نفسه 4 مرات. قال له النبي صلى الله عليه وسلم بك جنون؟ قال لا. قال احصنت؟ قال نعم. فامر به فرجم في المصلى فلما اذلقته الحجاره فرفعوا ذلك فرجم حتى مات. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم خيرا ما صلى عليه. لم يقل يونس وابن جريج عن الزهري فصلى عليه. سئل ابو عبد الله صلى عليه يصح؟ قال رواه معمر. فقيل له رواه غير معمر. قال لا. باب من اصاب ذنبا دون الحد واخبر الامام فلا عقوبه عليه بعد التوبه اذا جاء مستفتيا. قال عطاء لم يعاقبه النبي صلى الله عليه وسلم. وقال ابن جريج ولم يعاقب الذي جامع في رمضان ولم يعاقب عمر رضي الله تعالى عنه صاحب الظبي. وفيه عن ابي عثمان عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه ان رجلا راى بامراته في رمضان فاستفتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال هل تجد رحمة؟ قال لا. قال هل تستطيع صيام شهرين؟ قال لا. قال فاطعم 60 مسكينا. وقال الليث عن عمرو بن حارث عن عبد الرحمن بن القاسم عن محمد بن جعفر بن زبير عن عبد الله بن عباس بن عبد الله بن زبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها اتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد فقال احترقت. قال من ذاك؟ قال رقعت بامرأتي في رمضان. فقال له تصدق. قال ما عندي شيء. فجلس واتاه انسان يسوق حمارا ومعه طعام. قال عبد الرحمن لا ادري ما هو الى النبي صلى الله عليه وسلم. فقال ان عندي من المختلف. فقال ها انا لا. قال خذها فتصدق به. قال على احد من مال اهل طعام. قال فكلوا. باب اذا اقر في الحج ولم يبين هل للامام يحكم عليه. وبه قال حدثني عبد القدوس بن محمد قال حدثنا عمرو بن عاصم الكلابي قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فجاء رجل فقال يا رسول الله اني اصبت حدا فاقم علي. ولم يسل عنه. قال فحضرت الصلاه فصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم الصلاه قام اليه الرجل فقال يا رسول الله اني اصبت حدا فاقم في كتاب الله. قال اليس قد صليت معنا؟ قال نعم. قال فان الله قد غفر لك ذنبا. وقال حدك. باب ما يقول الامام بالمقيم لعلك لمست وقمت. وبه قال حدثني عبد الله بن محمد بن جعفر قال حدثنا باب بن جرير قال حدثنا ابي قال سمعت يعلم حكيم عن كلمه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال لما اتى معي بن مالك النبي صلى الله عليه وسلم قال له لعلك قبلت وغمست ونظرت. قال لا يا رسول الله. قال نكاح لا يكني. قال نعم. فعند ذلك مرضت به. باب صلاه الامام المقر المحسن. قال النبي قال حدثنا سعيد بن عقيل قال حدثنا الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن ابن المسيب وابي سلمة ان ابا هريرة رضي الله تعالى عنه قال اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من الناس وهو في المسجد فناداه يا رسول الله اني سمعت يريد نفسه فاعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم فتنحى بشكله وجه الذي اعرض عنه قبله. فقال يا رسول الله اني سمعت فاعرض عنه. فجاء بشكل وجه النبي صلى الله عليه وسلم الذي اعرض عنه. فلما شهد على نفسه 4 شهادات دعاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال بك جنون؟ قال لا يا رسول الله. فقال احسنت؟ قال نعم يا رسول الله. قال اذهبوا به فاظلموه. قال ابن شهاب اخبرني من سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال فكنت فيما رجمه فرجمناه بالمصلى فلما اغلقته الحجاره من جمد حتى اغرقناه بالحرة فرجمناه. باب الاعتراف بالزنا. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن الزهري قال اخبرني عبيد الله انه سمع ابا هريره وزيد بن خالد
ينزعها عنك كل مطيب وألا يعوها وألا يضعها في مواضعها فأمن حتى تقسم المدينة فإنها دار الهجرة والسنة فتخلص فيها الفقه وأشراف الناس فتأخذ ما قلت متمكنا ويعني أهل العلم مقالتك فيضعها في مواضعها. فقال عمر وما والله إن شاء الله لأقومن بذلك أول مقام نقومه بالمدينة. قال ابن عباس فقدمنا المدينة في عهد ذي الحجة فلما كان يوم الجمعة عجلت الرواحل حين ساقت الشمس حتى أتي سعيد بن زيد بن عبد بن نفيل جالسا إلى رجل من بني فجلس حوله تمس ركبته فلما انشأ من خرج عمر بن الخطاب فلما رأيته مقبلا قلت لسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل ليقولن العشية مقالة لم يقل لها منذ الصغر فأنكر عليه مقالة ثم عاصيت أن يقول لم يقل قبله فجلس عمر على المنبر فلما سكت المؤذن قام فأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد فإني قائل لكم مقالة قد قدر لي أن أقولها لا أدري لعلها بين يدي يدري فمن عقلها ووعاها فليحدث بها حيث انتهت به راحلته ومن خشي أن لا يعقلها فلا أحل لأحد أن يكذب علي إن الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق وأنزل عليه كتابا وكان مما أنزل الله آية ربي فقرأناها وعقلناها ووعيناها رضي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضينا بعده فأخشى أن قال في الناس كمان من يقول قائل والله ما نجد آية ربي في كتاب الله فنزل بكتاب فريضة ينزل الله ورده في كتاب الله حق على من زنى إذا محسن من الرجال والنساء إذا قامت البينة وكان الحبل وعيد يعتراف ثم إنا كنا نقرأ فيما نقرأ في كتاب الله ألا ترغبوا عن آبائكم فإنه كفر بكم من ترغبوا عن آبائكم وقال إن كفرا بكم من ترغبوا عن آبائكم ألا ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تطروني كما أطري عيسى بن مريم وقولوا عبد الله ورسوله ثم إنه بلغني أن قائلا منكم يقول والله إن لو مات عمر بايعت فلانا فلا يغترن امرأ من يقول إنما كانت بيت أبي بكر فتمت ملا وإنها قد كانت كذلك ولكن الله وقى شرها فليس منكم من تقرأون على قيلين مثل أبو بكر من بايع رجلا عن غير مشورة من المسلمين فلا يبايعه وهو الذي تابعه تغلبة أن يقتلى وإنه قد كان من خير حين توفى الله نبيه صلى الله عليه وسلم أن الأنصار قال كنا واجتمعوا بأسره في سقيفة بني ساعدة وقال فعنا علي فالزبير ومن معهما واجتمع المهاجرون إلى أبي بكر فقلت لأبي بكر يا أبا بكر انطلق بنا إلى أخواننا هؤلاء من الأنصار فانطلقنا نريدهم فلما دنونا منهم لم ينام منهم رجلان صالحان فذكرنا ما دنا عليه قوم فقال أين تريدون يا معشر المهاجرين فقلنا نريد إخواننا هؤلاء من الأنصار فقال لا عليكم أن لا تقربوا خذوا بين أنصاركم فقلت والله لنأتينهم فانطلقنا حتى أتيناهم في سقيفة بني ساعدة فإذا رجل مسمى بين ظهرانيهم فقلت من هذا؟ قالوا هذا سعد بن عبادة فقلت لهم ما له؟ قالوا يوعك فلما جلسنا قليلا تشهد خطيبهم فأثنى على الله بما قالوا ثم قال أما بعد فنحن أنصار الله فكتبة الإسلام وأنتم معاشر المهاجرين رأس وقد تأفتم من قومكم فإذا هم يريدون أن يقتتلونا من نصرنا وأن يحملونا من الأمر فلما سكت أخذت أن نتكلم وكنت سبقت مقالة عجبتني أريد أن أقدمها بين يدي أبي بكر فكنت أداري من بعض الهدي فلما أردت أن أتكلم قال أبو بكر على رزقك فكرهت أن أغضب فتكلم أبو بكر فكان هو أعلم مني ما أوقع والله ما ترك من كلمة عجبتني في تدبيره إلا قال في بديهته مثلها وأفضل منها حتى سكت فقال ما ذكرتم فيكم من خير فأنتم الأول فلن يوقع هذا الأمر إلا بهذا العلم من قريش هم أوسط العرب نسبا ودارا وقد رضيت لكم أحد هذين الرجلين فبايعوا أخيهم ما شئتم فأخذ بيدي وبيدي أن عقيلة بن الجراح وهو جالس بيننا فلما قام مما قال غيرها كان الله مقدما فتضرب عنقي لا يقربني ذلك باسم أحب إلي من أن أتعرض على قوم فيهم أبو بكر اللهم إذا أنت سبيل لي نفسي عند الموت شيئا لا أجد لنا فقال قائل من النصارى الجديد والمحدث وعقيل والمرجب من أمير منكم أمير يا معشر قريش فاستكبر اللغة فارتفعت الأصوات حتى فرحت من الاختلاف فقلت ارسل يدك يا أبي بكر فبسط يده فبايعته وبايعه الواجبون ثم بايعته الأنصار ونزلنا على سعد بن عبادة فقال قائل منهم قتلتم سعد بن عبادة فقلت قتل الله سعد بن عبادة قال عمر وإن والله ما وجدنا فيما حفظنا من أمرنا قال من مبايعة أبي بكر خشينا إن فارقنا اليوم فارقنا القبر ولن تكن بيعتنا يبايع رجلا منهم بعدنا فإما تبايعنا على ما نظر إما نخالفهم فيكون فسادا فمن بايع رجلا على غير مشورة من المسلمين فلا يبايعه هو الذي تابعه تغلبة أن يهتدى باب الذكران يتم من بلدان من بيان الزانية والزاني فجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة إلى قوله وحد المسالك على المؤمنين قال المعين توقفة إقامة الحد وبه قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا عبد العزيز قال اخبرنا ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عبد عن زيد بن خالد بن رضي الله تعالى عنه قال
قال حدثنا